الحل يا والي عباس غير يدك عاقب تجيب الغرام تجي تهويكم يا ملك تهويكم يا ملك تهويكم يا ملك تهويكم يا ملك تقريري والله هل سبوبه زمرو لا اله الا الله عباس عباس صاحب الحل يا والينا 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 الهجرية والهلاع بنختيم على غيره والناس لا رحم شوفها شوفها الحرام ترضى بي ينزل لا يبو ورجله وعيونهم ينزل وجد بيدي يا والينا